Bismillahirrahmanirrahim. أما بعد، فضيلة شيخنا شيخ الإسلام والمسلمين العلامة الفقيه المحدث محمد تقي العثماني حفظكم الله تعالى ورعاكم ومتعنا بعلومكم وبركاتكم آمين. حدثكم الشيخ المجاهد الكبير المفتي مولاي رشيد أحمد المدينوي قدس الله سره، وهو عن شيخ الإسلام والمسلمين شيخ العرب والعجم زين الملة والدين مولانا حسين أحمد البدري رحمه الله تعالى، عن شيخ الهند مولانا محمود حسن قدس الله سره، عن الشيوخ الكبار في الهند مولانا وسيدنا وسيد العلماء محمد قاسم النانوتي رحمه الله تعالى، والشيخ تقي النفس سيد الفقهاء مولانا رشيد أحمد القندوهي قدس الله سره، والشيخ مولانا محمد يعقوب النانوتي رحمه الله تعالى، ومن كلام الشيخ عبد الغني المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى، عن الشهيد في الآفاق مولانا الإمام الحجة الشام محمد إسحاق الدهلوي ثم البكي رحمه الله تعالى، وأيضا عن الشيخ محمد عبد السندي الأنصاري المدني رحمه الله تعالى، وهو أي مولانا الشام محمد إسحاق الجدي أبي أمي إمام الأئمة العارف بالله الشعب العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى، عن إمام الأئمة مرجع الأسانيد في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشاوري الله الدهلوي بن مولانا الشعب الرحيم رحمه الله تعالى. قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم البردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشناوي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج الحسيني مبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السرزي المرمي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن نضر بن صالح بن بشر الكبري رحمه الله تعالى عن مؤلفه أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برجندة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي ذران عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.